عاجل حصيلة قطار الشرقية منذ قليل. أهلا بكم من جديد أعزائي متابعين قناة الكرام، لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة حتى يصلكم كل جديد. وإليكم التفاصيل. أعلنت وزارة الصحة والسكان إصابة 15 مواطنا في حادث قطار منيا القمح، حيث أوضح الدكتور خالد مجاهد مساعد وزيرة الصحة والسكان للإعلام والتوعية والمتحدث الرسمي للوزارة أنه فور وقوع الحادث تم الدفع ب33 سيارة إسعاف مجهزة نقلت المصابين إلى مستشفى منيا القمح المركزي، لافتا إلى أن الدكتورة هالة زايد وزيرة الصحة كلفت وكيل وزارة الصحة بالشرقية الدكتور هشام مسعود بمتابعة الحالة الصحية للمصابين، حيث يتواجد وكيل الوزارة على رأس فريق طبي بالمستشفى لتقديم كافة سبل الرعاية الطبية للمصابين. وكشف مجاهد عن خروج 6 من المصابين من المستشفى بعد تلقيهم الرعاية الطبية اللازمة، مشيرا إلى أن باقي المصابين يعانون من إصابات من بسيطة إلى متوسطة، كسور وجروح وسدحاجات وكدمات بأماكن متفرقة بالجسم، وهم جميعا يتلقون العلاج والرعاية الطبية اللازمة. وقال الوزير في تصريحات أنه سيجري الإعلان عن كل الأسباب التي أدت لوقوع الحادث، وأنه عقب حادث تصادم قطارين بسوهاج في 26 مارس الماضي اجتمع مع السائقين وحثهم ببذل الجهد والانضباط للحفاظ على أرواح وسلامة الركاب، وأكد أنه لن يتنازل عن محاسبة المقصرين والمتسببين في وقوع الحادث، وأن الوزارة تنفذ مشروعات عملاقة لتطوير وتحديث منظومة السكة الحديد بتكلفة إجمالية 222 مليار جنيه، علاوة على تحديث منظومة الجر لتقليل حوادث القطار. ونشكركم على حسن استماعكم، ولكم منا كل التحية والتقدير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.